السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الطبلة اللي جايه اوريجينال، طريقه سهله وجايه شيك ومودرن في نفس الوقت، واي واحد يقدر يرسو بحالها. الا بغيتو تعرفوا كيفاش درت لها يلا هو معايا باش نعرفوا كيفاش درنا لها هاد الطبلة ديال اليوم. نبداو على بركة الله. اذا بسم الله غادي نحتاجوا هاد القطع ديال الخشب كما تشوفوا كانوا مستعملين، كانت في واحد الديكور وانا بغيت ندير لهم اعاده تدوير. غادي ناخذ هاد القطع هادو نتوما تشوفوا شي متفاوت، شي كبير وشي صغير. 24 قطعه اللي غادي نحتاجوا في هاد الطبله. غادي نحتاجوا جوج ديال لي بلاطو اللي كنت شاريهم انا من اكسيون، هادو معروفين. هما اللي غادي نستعمل. اللي القطر ديالهم 34 سنتيمتر. اذا غادي نحتاجو جوج ديال ديك لي بلاطو. غادي ناخذ هاد العويدات، هاد الخشب هذا هانتوما هو القياس ديالهم متفاوت. انا غادي نبقى ندير لهم على هاد الشكل 8 ديال القطع اللي غادي نبدا بهم. غناخذ كل مره 8 ديال القطع غنلصقهم بعضياتهم. غادي نبقى نجر هكا ونشوف على حساب عينيا بطريقه عشوائيه. غادي ندير لهم هاد الشكل هذا. اذا منين غادي نشوف الشكل اللي عجبني غادي ناخذ القياس ديال 50 سنتيمتر اللي غيكون هو الطول ديال هاد الطبله هادي. اذا هنايا غادي نخليهم على هاد الشكل، ومن بعد باش غادي المهم خصهم يكونوا 50 سنتيمتر، وغادي نبقى نقاد حتى نشوف الشكل اللي غادي يجيني اللي غادي يعجبني. ومن بعد غادي نلصق بهذا اللصاق ديال الخشب، غراء ديال الخشب خاص بالخشب. اذا غادي نبدا نلصق في وحده بوحده كما على الطريقه كما غادي تشوفوا. ومن بعد غادي نبدا ندير نلصق بلي فيس حتى هما باش نثبت مزيان. اذا غادي ناخذ هاد الفيسوز مع هاد لي فيس. هي خصو يكون متقوبين، خصهم يكونوا متقوبوا باش يسهل علينا اننا نفيسيهم على هاد الطريقه. باش كل وحده غنبقاو نلصقوا زوج بزوج. من بعد عاوتاني غادي نلصق. هانتوما شوفوا معايا الطريقه. بعد عاوتاني غادي ندير لاكول وغنبقى نلصق زوج بزوج وانا تماشيه وانا تنلصق حتى غادي نخليهم انهم يلصقوا بعضياتهم بهاد لي فيس. كل مره غندير فيس ونلصق. هانتوما كلهم درت لهم هاد التقابي هكا متقوبين. اذا غادي نكملهم بعد غادي نزيرهم بديك السكوتش باش اللصاق يقبط مزيان. ومن بعد غادي ناخذ 8 ديال القطع الثانيين وغادي ندير عاوتاني عشوائي، وغير هي الطول هما عشوائيين، ما غنديرهمش في نفس الطريقه ديال الزواق، ولكن خصهم غير يكون الطول هو بحال بحال. اذا غادي ندير عاوتاني 8 الثانيين و8 3. اذا خصني 3 ديال القطع ديال 8. ومن بعد غادي نخليهم ينشفوا ونرشهم بالصباغه ذهبيه باللون الذهبي. هنا غادي ناخذ هاد لي بلاطو باش خصهم يتصبغوا. غنحيد المرايات وغادي نحيد لهم هاد المرايات باش نصبغهم حتى هما. اذا على هاد الطريقه. وهذه تعكست ما بغاش تحيد لي. اذا الا شفتوا بحال هكا بحال هاد الطرق هادو ديال شي حاجه لاصقه بزاف، الفكره هي لاستيس انكم تجيبوا سي شوفو ديال الشعر، سيشوار ديال الشعر وتسخنوه شي شويش باش يسهل عليكم باش نحيدو باش نقدروا نقلعوه من باش المرايه، لانه وقعت لي وتهرست لي المرايه. اذا هنا غادي ناخذ هاد الصيني، هاد الكادر ديال هاد الصينيات اللي غادي نلصقهم بلي فيس في هاد الخشيبات. غادي ناخذ القياس. غادي نتوما تشوفوا غنشوف الطريقه كيفاش غادي نلصقهم. غادي نلصقهم في ديك جوج خشبات اللي خليت هادو طالعين من الفوق. نتوما تبعوا معايا الطريقه غادي تشوفوا كيفاش درت لهم. هانتوما تتشوفوا انني ديك الحديد تقبته من قبل وخديت القياس فين غادي نفيسيه. رشمت البلاصه فين غادي نفيسي. ودابا غادي ناخذ لي فيس
دي بتيت فيس باش غادي نفيكسي فيها ديك غنلصق فيها ديك الاطار ديال هاد الصينيه. هنا غادي ندير نفس الطريقه 8 ديال القطع الثانيين ومن بعد 8 ديال القطع الثالث. اذا غادي يكونوا بحال 3 ديال الرجلين، 3 ديال القطع اللي غادي تلصقوا في هاد لي بلاطو بزوج من الفوق ومن التحت. اذا هنايا تنشوف كي غادي نلصقهم. هنايا غادي نلصق هادو غير قطعه واحده اللي خليت من التحت، هما اللي غنلصق فيهم هاد البلاطو التحتاني اللي غادي يكون هو اللي غادي يكون ملاصق من التحت، وغادي يكونوا ديك الرجيلات ديال ديك البلاطو هما اللي غيكون واقف عليهم. اذا هادو غادي نديرهم على هاد الطريقه هكا، وغادي نقاد بطبيعه الحال باش نفيسي كل شيء من الفوق ومن التحت. صافي دابا تنوريكم انني الاطار الفوقاني والاطار التحتاني ديال ديك لي بلاطو لصقتهم. كملت بهاد لي فيس هادو لصقتهم كاملين، ومن بعد غادي نحيد بطبيعه الحال ديك السكوتش، نخلي حتى ينشف مزيان بديك لاكول، ومن بعد غادي نصبغهم بهذا اللون الذهبي. صافي هانتوما تتشوفوا انني ملي صبغتهم ونشفوا، دابا غادي يبقى لي انني غادي نلصق بطبيعه الحال المرايات اللي كانوا في هاد الصينيات اللي غنردهم لبلاصتهم. اذا غادي ناخذ وغادي نلصقهم هنايا. تنوريكم انني ديك البلايص فين كانوا ملصقين كان فيهم بديك السكوتش ديال بيفاس، لان عنده زوج ديال من الفوق ومن التحت يلصق. اذا غادي نرد لهم البلاصه فين كان ملصق اصلا، هما كانوا ديك لي بلاطو ملصقين على هذا الشكل. اذا غادي نرد لهم الطريقه ديالهم كيفاش كانوا ملصقين، غنلصقهم بهذا اوتوكولون، بهذا اللصق هذا اللي فيه جوج ديال الجهات، ونردهم لبلاصتهم. اذا راني لصقت المرايات بزوج في ليك لي بلاطو، رديتهم لبلايصهم. دابا ما بقى لي الا غادي هاد التقيبات ديال لي فيس اللي تيبانوا بطبيعه الحال باش ما يبقاش يبانوا، خصنا اي حاجه تكون الاتقان فيها. غادي ندير هاد القطع ديال هاد العقيق ذهبي، قطع حبيبات، وغادي نردهم، غادي نديرهم، غادي نغطي بهم ديك لي فيس باش ما يبقاوش باينين على هاد الشكل. وفي الاخير هذا هو الشكل النهائي ديال هاد الطبله هذه اللي درت، اللي جات شيك وراقيه واوريجينال وطريقتها مختلفه على الطاولات اللي تنعرفوا. اذا اللي تعجبوا هذا الشكل المودرن وفي نفس الوقت شيك يقدر يصوب بحالها، وطريقه سهله وبسيطه بطريفات ديال العواد. واذا كان عندنا شي بلاطويات ماشي لابد يكونوا بحال هادو، المهم يكونوا عندنا دي بلاطو نقدروا نستغلوهم ونستعملوهم بهذه الطريقه هذه على هذا الشكل. وانا عجبني اللون الذهبي، وانتم تيبقى لكم الاختيار، تقدروا ديروا الوان وحده اخرى، ماشي لابد تبقاو ملتزمين بالالوان اللي تندير انا. اذا الالوان كاينه اختياريه كما تنقول. تنتمنى انا عجبتني هاد الطبيله هذه وفرحت بها، وتنتمنى ان انتم تعجبكم. والى عجبكم هذا الفيديو كما تنقول دائما ما تنسونيش باللايكات باش تزيدوا تشجعوني وتعطوني شحنه ايجابيه كما دائما بالتعليقات الزوينه ديالكم اللي تعطيني الطاقه كما قلت ايجابيه.
ونتلاقاو فيديو اخر. بالنسبه لي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا لي اللايكات، وبالنسبه لي اول مره تيشوف هذه القناه وبطبيعه الحال الى عجبته القناه ما يترددش انه يدير الاشتراك. ونتلاقاو باذن الله فيديو اخر، ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.